جدا يعني وصلكم اليوم لوفاة المرحومة خرشيش الزهور رئيسة جمعية التضامن وعضوة بالمجلس الشعبي الولائي. إذا ممكن يعني كلمة تعزية بالمناسبة ونبذة عن الفقيدة، تفضل سيد الباحث. بدأ بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما عساني أن أقول، ما عساني أن أتحدث اليوم. لقد نزل الخبر كالساعقة، لقد فاجأ الجميع وكذا ببالغ الحزن والأسى نعي إلينا نبأ وفاة الأخت والصديقة والزميلة والمناضلة المحترمة السيدة خرشيش الزهور رئيسة جمعية المرأة الريفية وعضو المجلس الشعبي الولائي، وهذا بعد مرض عضال لازمها الفراش أكثر من سنة كاملة. وللعلم فإن السيدة المرحومة الزهور خرشيش لها تاريخ حافل في النضال والعمل التربوي والعمل الإنساني، حيث باشرت نضالها بعد أن كانت مدرسة في متوسطة فيني رمسي العباس في السبعينات، ثم انضمت داخل اتحاد النسوي في الثمانينات إلى جانب لكحة الحليمة وجهرود وفاطمة العوفي والسيدة العالية، إذ كانت عضوا بالمكتب الولائي والمجلس الوطني لنساء الجزائريات لحقبتين من التاريخ. وبمبادرة منها ونظرا لما كانت تتمتع به، فقد أسست الجمعية الولائية للمرأة الريفية، حيث تمكنت من تحويلها إلى جمعية فاعلة مؤدية دورا كبيرا في مساعدة الفقراء والمحتاجين، لا سيما في الوسط الريفي، كما كانت نقطة وصل بين أهالي المأساة الوطنية، إذ قدمت لهم كثير من المساعدات المادية والمعنوية. ونظرا لسمعتها الطيبة ونشاطها الدؤوب، مثلت الجزائر في عدة مهرجانات ولقاءات دولية بأمريكا ودول الشرق الأوسط وأوروبا إلى جانب الأخت بن حبيلس، كما انتخبت سنة 2012 عضو المجلس الشعبي الولائي، حيث كانت تؤدي مهمتها بكل شجاعة وقوة، إذ كانت المدافعة الشرسة لقضايا المواطنين والأحياء المحرومة والقرى النائية. كما انتخبت عضو اللجنة المركزية لجبهة التحرير الوطني خلال المؤتمر الأخير، رحم الله الفقيدة وأسكنها فسيح جنانه، إن لله وإنا إليه راجعون. وأمام هذا المصاب الجلل وهذه المناسبة الأليمة، يتقدم السيد أحمد حمو التهمي والي ولاية عنتموشن، وأنا شخصيا ورئيس بلدية عنتموشن وكافة المنتخبين وسكان هذه الولاية المناضلة إلى عائلة الفقيدة وإلى كافة أهالي القرى والمداشر بتعازينا الخالصة، متضرعين إلى الله عز وجل أن يرحمها ويغفر لها ويسكنها إلى جوار الأنبياء والصالحين جنة الرضوان إن شاء الله. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.